Hello grade 6. بهيدا ال exercise، extra exercise 2, draw the angle MBC. Its measure is 84 degrees and then we have to construct the bisector using the protractor. فإذا أول شيء أنا بحاجة إنه حدد هيدي ال angle، مين ال vertex؟ ال vertex B عندها two sides، BM و BC. بدي ارسم one of the two sides. فإذا أول شيء بدي ارسم one of the two sides، رح استعمل ال ruler. فإذا by the ruler رح نرسم one of these two sides. فإذا أنا راح أقول إنه رسمت the side BC. So راح نحدد ال vertex. So the vertex is B and this is the side BC. هلا بدي الاقي side BM، ولكن بدها تكون ال measure 84 degrees. So راح نستعمل ال protractor، راح نحط center of the protractor على ال vertex of the angle، تمام، وراح خليه هيدا ال side يمرق من ال zero، وبصير بعد من عند ال zero لحد ما اوصل لعند ال 84. So هون راح اوصل لعند ال 80. هون هي الشحطة الطويلة شوي، يعني 85، قبلها بوحدة 1 division صغيرة بتكون هي مين؟ بتكون هي ال 80 84. So راح نحط okay. فاذا اخذنا 84، رسمنا عند ال 84 مثل ما ملاحظين هون، حطينا العلام ووصلنا ال side MB and then we have to construct the bisector. هلا هون انا بحاجة لاعمل calculation. انا عندي the angle MB، the angle MBS بتساوي the angle SBC and they both equal the angle MBC over 2 أو divided by 2. ال angle MBC عندي إياها 84 divided by 2 and it equals to 42. فإذا كل angle منهم رح تكون 42 degrees. هيدي أنا عم بعمل هيدي الحسابات لأنه عم بستعمل ال protractor. لو في حال عم بستعمل ال compass ما بعمل كل هيدي الحسابات، بس برسم ال arcs ومش بالضرورة أعرف قديش قياس ال angle أو قديش قياس ال angles رح يطلعوا عندي عن جديد. So مثل ما اتفقنا هون رح يكون في عندي على ال 42. فإذا أنا رح أروح لعند ال 42. هون عندي رح بلش من ال zero، 10، 20، 30، 40، هيدي 41، وهون رح يكون في عندي ال 42. رح أحط علام عند ال 42 بهذا الشكل، ورح وصل ال vertex لعند ال point اللي حددناها هلا، اللي هي بتحدد لي ال bisector. So بهذا الشكل بنكون رسمنا ال bisector، وهذا ال bisector مثل ما اعطيني اسمه BS، فاذا رح احط هون BS. فاذا هيدي ال angle هي 42، وهيدي ال angle اللي هون هي 42. وبنتذكر انه ال bisector is a semi line that divides the angle into two equal and adjacent angular sectors. The two angular sectors are adjacent لأنه عندهم the same vertex, common side, and they lie at either parts of their common side and they are equal.